ما شاء الله كان، ما شاء الله كان، وخزيت العين ولا الشفا. لك يا مرعي لك، هدول بنات ابو طالب القنواتي على سم ورمح. اي والله وعرفتي تربي يا ستي ام طالب. الهي الهي يسعدهم وينولهم اللي ببالهم يا رب. الله يسمع منك.